وأنا بعتذر على المداخلة اللي عملتها، ولربما مش بمحلها، بس أنا عندي غيرة كتير على بلدي وبحبها كتير وبحبكم كتير، وعبالي بس إنه يعرفوا أهل بلدي إنه 15 سنة حرب ما فادتنا بشي، وتغير النظام وبعدنا عم نتقاتل، ورح يتغير يمكن نظام بعده بنبقى عم نتقاتل. المشكلة يمكن إنه نحن عم نتقاتل، يمكن المشكلة بأي شيء تاني. يمكن نحن بحاجة نعيد تعريف شو معنى الحرية والاختلاف في بلادنا، ونتعلم من الحروب اللي صارت قبلنا، نتعلم من التاريخ، ونحترم بعضنا ونحب بعضنا ونخاطب بعضنا سياسة. هيك بتنهض الشعوب، لما بتخاطب بعضها مش لما بتقتل بعضها، لأنه ما في ولا طرف حينتهي. ما صارت، حيبقوا موجودين كل الأطراف، وما حيمشي الحال غير لما يحترموا آراء بعضهم ويخاطبوا ويشوفوا شو المصلحة العليا لسوريا، المصلحة العليا لسوريا، لأرض سوريا، لبلدنا، مش لولا فئة تانية. بحبكن كتير وبعتذر أنا إذا تدخلت بشي لا شأن فيه، بس بحبكن.